بقفعة وقباب أب إسرائيل كتما تيل أفيف نستقتلا وفوي تقلاساي حرنت جقنا من إساي يبره كأش أفوركي نخونا تاتل أزملكتن أتوم بدحر موت إزدلاي فتحي ألو تباهلو مزدرطرو حموشة قبنانياتاتن كابا بوليس إسرائيل زوص زلو زرزر قدايات مس تاريخي وطن التعبابيون أميرنا زدالنا يوم مدب إنه كمز صعب قربيو أقدمنا جن نسدران مقربا نايك ألسم حزوتن حربنيا تقلاساي يبره كأش أفوركي صنعاتي هاب كنبل نفتو وفوي تقلاساي يبرخ أشافوركي أبتا نعسى 4 عامات كالأيتا هاجر يلوز تعقيب زنبر الله هاجر إسرائيل بقف اعتقاتلو إذا زينا نبزوحات دليت فتحي إرتراويان زسان بدا كم سمايو معبل برقيتنا حمدو نزبالو منك سقاسات دما عنفتك ألس منك سقاس دك حدا لبي نابينا يقصو يخيد مهلاو زرعي فتصم أرميناوي تقبار كوينو حليفو إيو كتلت يبره الشافوركي عن حد مقابيت شحنت شاعة ميتن 88 عامة مرات أب عدي زبقى نقص زبقى أقلا حسين أو رجا أكولوغ زاي كولا دبقو كأش أفوركي منقس في السهن كولادي تديو ويزورو فرويني رزان دباس نستولده حربنيا تقلاساي دلاي فتحن يبرخ أش أفوركي كم تكل إرتراو هتسان زعبيو بفقر سدرا بيتاو متحل لاي ماميقو حليوتن كنكن نقروا بتفتسهم كي تفليو زعبيه أزيو فتو هتساني نيرو ما بقتاو نايك ألم تمرتو هيلو أبيت تمرت سرعة كابك قداماي كساب حمشاي كفل تمرتو استخطاتله حربنيا تقلاساي يبرخ أشافوركي كساب شامناي كفلي أبزلو تمرتو دما أبيت تمرت ماي عيني كاتسيلو ناي هاي سكول تمرتو ناب اسمرا بمخاد أبيت تمرتي حالا اسمرا استخطاتله نسألن سنة أبابن بفولو يستعدله نقوحتم هرائي نيرو يبراه أبا كلتشان 10 عامة مرات ودع 18 عامة زنبرا حربنيا دلاي فتحي يبرخ الشافوركي مسمى حزوتن ممهرتن بمخان أبال إسرار حدن زوريا خوينو ساوا وريدو إيو أبتي نخلت عامتات صرحة قدود هقراو أقلقلوت مويا صربات أنسيت فدنيا مسلطين قوات زخالي يبره يخوننبر دحري كاب هاجراو أقلقلوت نابجزء مملاسو عرسون بيت سابون زحجزولو سرح خونه كم دلايو تعصعصفو زنبرلو متشو كناتات أب هاجرو سلسعنا كم تخل إرتراو منأسي نبرخان سهران قراريسو دوبن هاجرن تحسو شمون تدقمتي كلتشحن 10 عامة مرات ناب إسرائيل آتيو هيوت خمر خيلو يو جقنا تقلاساي يبرخ الشافوركي دحر إسرائيل مأتاو قونتي نبسخا غيلكا نخالقوت منبار ندحري تملسكا نتزعبي كاسدران حبرة السبن بجنزب مدقافن متوارن زبل أمر سدت بفنقالن كارتتن إرتراويان كساب معز زبل حساب نابرؤسو بتدقاقا مخمالا لسكم جمرة بزوحات مقربون النايك ألسم حازوتوني مسكرو يبره أجرو إسرائيل كاب زرقت أتلا على تجمرو استودبا قنوع علامان إرتراويان أواقع عداقا زيئتو نصور استراتيجين نايك ألسا أنفتن زلو ودبكوا كدلن تتصنحا نابتن أبتغيزي زنبارا سمرت إرتراويان دحنات إرتراويان نهزباو منك إسقاس سراوي تحضرن كالوتن زبلا ودباتغن كأتوي مرتسان يخوننبر بدق خويلو بجنزبن مورالن كام مدقاف عدي وعلن
ይብራህ ደሓር ግን ውድባት ኤርትራ ኣብ ሓደድ ጽላል ተወዲበን ምንቅስቃስ ምስ ጀመራ 16 ጉንበት 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ትሕቲ ጽላል ውድብ ሓድነት ኤርትራውያን ንፍትሕ ብምዃን ሰማያዊ ማዕበል ብርጌድ ንሓመዱ ኣብ እስራኤልን መላእ ዓለምን ንኽለዓዓል ብምግባር ፍጹም ዘይትካእ ጃም ክጻወት ክኢሉ እዩ። ሓርበኛ ተቃላሳይ ይብራህ ቀሺ አፈወርቂ ኣብቲ ንህግደፋውያንን ጭፍራ ደገፍቶምን ዘነቃነቀ ቃልሲ ምንቅስቃስ ደለይቲ ፍትሒ ካብ መንጎቶም መሪሕ ተራ ዝነበሮም ካብ ተራ ኣባል ክሳብ መሪሕ ጨንፈር ንኡዘባ ኣባል ባይቶ ኮይኑ ዘገልገለ ከም ሓደ ተቃላሳይ ሓርነት ድማ ነቲ ካብኡ ዝሕሎ ኩሉ ብትግሃት ተወፋይነትን ጅግንነትን ክሳብታ ዓለተ መስዋዕቱ ዝፈጸመ ብሉፅ ሰብ ነይሩ። ንምፍጻም ዝተዳለውላ حلتها نيرا كمتي دحر مسوات زجنا بوليس إسرائيل زرقاقصو حق أدما جيجنا دلاي فتحي نؤوس يبرح قش أفوركي بفتسقم أب سلاماو منك اسقاسنا هلوه بشم دك حدا لب بستو دبو أرميناويان بقفعي كقتل كيلو يبتيل أفيف كنتاتك أتاتلا حربنيا تقلاساي يبرح قش أفوركي ولكوا جينا بزح مرمراتات يصبيون تهلوه بعسله حموش جبرنياتات استفصمو مخانون بفصم يسب او بزخونه جباب كم استقتلنجن بوليس تيل افيف زفلت اخوينو نزوم ابق اتلتو استساتفو كل من بدحرز مسوات زحربنيا تقلاساي زلو جبرنياتاتن اب تحت قيد نمتاو يسرح مهلاو يزغلص كم سب سحق عين تصاوتاين كم حربنيا تقلاساي دما نزامن اللعلاما نفصام دحر زيبل جيجنا دلاي فتح زنبره يبرح قش أفوركي بعل حدارن أبو 4 قلعون زنبره خوينو تمالي 14 قنبت 2024 عام تمرت دما محازوتون نايك ألس بصوتون بسترخبلو أب إسرائيل كتما يورساليم حمد دبت دبيو